قد كان عمرك ايام 7 نجوم؟ كان عمري تقريبا شي 30 25 سنة. 25 سنة يعني بال 95 26 97 96. يا ويلي. دخلك سؤال مزبوط، ما كان يعطيكم نص، يعطيكم بس فكرة اساسية وانتم تفلتوا ولا لا؟ نفلت، هي كلمة نفلتوا شو خواريف نحن؟ لا لا يعني قصدي لا يعني تفلتوا ابداعا، تفلتوا ابداعا. كنا نفوت على المشهد نعمل ما يعني ما لا شوف لك شغله، نحن بالنسبة لنا يعني كانت تجينا الحلقة يكتبها ممدوح حمادة مثلا، تجينا بالليل ايه او ثاني يوم الصبح نروح على التصوير لسه هلا جاي الحلقة. إيه؟ فانت يوميا مطالب كنت انه تحفظ لك شيء 40 صفحة يعني، فكنا نحفظ. بس هشام شربتجي بالاساس هو بيحب الارتجال، بحب الارتجال، فانت اذا بتعمل له اقتراحات راسا بيركب معك على الموجة. مثلا هيدي غنية يا ويلي ويلي من العسل، هيدي من اللبن، هي كان هي هيدي اعطاكم الغنية بس ما لكم شو تعملوا انتم. لا هي الغنية هو كاتبها ممدوح. okay بس ما لكم شو تعملوا، كيف بده يصورها؟ لا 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 فلا يعني انتم يعني عملتوا احنا اقتراحات يعني حتى بدايات المشهد. حافظ شي مقطع منها؟ يا ويلي ويلي من اللبن اكلي وشربي من يا هويدا لك يا هويدا لا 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 لا، يا هويدا لا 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 لا، يا هويدا لا لا ليه تمشي دلع دلع ومحلى لا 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 لا، يا محلى لا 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 ليه يا هويدا لا لا لا، يا هويدا لا يلا ايوه ولا هويدا لك يا هويدا لك يا هويدا لا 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 لا، يا هويدا لا لا ليه يا ويلي ويلي قصته شعر الحرير وقصته راحت لابوها وصته شايب مريضه لا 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 ولا لا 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 لي يا هويدا لا لا لا، يا هويدا لا لا لي. هذا مثلا.